شاعرنا سعود الضفيدة الجعفري الانزي، هلا ابو نبي نسمع منك القصيده الوعظيه والنصيحه. الله يطول عمرك. ابشر ابشر يا اخوان. يا سامعين القول صلوا على النبي. اللهم صل على محمد. وحده بعشر اضعاف للي يقولها، والثانيه لعل الله يغفر ذنوبكم. نفس ابن ادم مثقلات نحمولها، نسري ونجري والليالي ركايب، للاخره يسرع فينا هذولها. صلى الصلاه بكل جد وتفاني، خمسة بجر خمسين حتى تنولها. لابد ما يوم عليك ما يصلى، تنزل بدار اللابد من نزولها. لابد ما توضع بقبر لحالك، ما فوقك الا قطعة من سمولها. واللي يودك ابحث الرمل فوقك، عقب البيوت الفاخرة معزلولها. ود الزكاة الواجبة في حلالك، طهرها المالك والشوايب تزولها. شهر الفضائل له تهاون بصومه، ما تدري انت تنتظر دور حولها. صلى القيام بكل ليلة وشمر، واطلب لعل القدر يسهل حصولها. والست من شوال احذر تفوتك، من صامها افلح ونال حصولها. واطلب ولي الكون عفو عن الخطا، في ساعة يفجى المخاليج هولها. والحق لا تنساه يا صرت مقتدر، فرض عليك ان كنت تقدر وصولها. والله على والديك بالقول وصى، يقول كلمة اف احذر تقولها. افض جناح الرهبة من الولي، في سورة الرب يعلم في نزولها. أمك مضارك مدة في حشاها، الله يعلم في تقادير طولها. وبعد 3 سنين تردم حضنها، واليوم ما هو حق تنسى فضولها. واليوم ما هو حق تنسى فضولها، خلك لها في طاعة الله خادم. أمك ترى الجنات حد رجولها، وأبوك ما يمرح مع الليل ساهر، يدور رزقك وانت حسبة طفولها. نوب جنوب الدار ونوب شمالها، صعب الدروب من أجل رزقك يجولها. والقار له جار لازم تقدره، وصاه من خير البرايا رسولها. حافظ على غرات جارك وعورته، لو شفت ما شفت احذر تقولها. قض النظر عن محرمه يا سنافي، احذر على عينك ولو شوف زولها. ومن جاك رحبه قبل حج عرفه، كلمة هلا يزينها في حلولها. ترى الكلام الزين هم الحتلزنة، يجلع عن النفس العليلة علولها. واحشم رفيزك لو حصل منه زلة، خلى الحثالة وخذ مثامي اللولها. ترى ابن عمك لك ذخر بالشدايد، يصر مد وجزر ينطح فلولها. ملا صبر ما حاش شيء يريده، ينبيك عن بعض المسايل كهولها. الصبر زين ودايما يمدحونه، مهنة رجال تحتكم في عقولها. والمال اشوفه عز ناس هلايم، يهب يد المال يرفع اهتولها. اتكنى بكلمة الشيخ من شان مالها، واشوف بعض الناس يفسخ العولها. هل ان كان المال بيدين طيب، شربه من عندي شهادتها فعولها. ما حسب النقص المال والله لزوده، كريم سبله يلفت لها شولها. وصلوا على خير البرايا محمد، عد سنين ودورت في اصولها. وسلامه على وجيه الله يحفظك. صح لسانك وبيض وجهك شاعرنا سعود الضفيدة الجعفري المنزي. شكرا الله يحفظك.